بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معكم خبز البريوش، بان بريوشي. هذا الخبز البريوش يجي خفيف. هنا في لاكوف دو بيتران عندي 500 غرام تاع فارينه، رطل فارينه. عندي ان بلون دوف، عندي 4 كاس زيت، عندي 10 غرامات ملح، عندي ان باكي لوفر شيميك. هنا عندي خميره الخبز، هنا خميره الخبز عندي 10 غرامات، ديروا مغرفه تاع ماكله ما تكونش بزاف معمره. وهنا السكر 25 غرام تاع السكر، وعندي ان كوييره كافي تاع الخل لو فينيغ بلون، وعندي هنايا الحليب دافي 250 مليلتر. الوغ نبداو في لاغوسيت تاعنا. هنا 500 غرام فارينه ندير لها باكي لوفر شيميك، ونزيد 25 غرام سكر و10 غرامات خميره الخبز. ونحط لو بلون دوف تاعي. هنا عندي ان بلون دوف، ونزيد مغرفه تاع قهوه فينيغ بلون. وهنا 4 كاس زيت نحطو. الملح ماشي دوكا نحطو، هنا نحطو 250 مليلتر تاع الحليب، نحطو كامل لا ولا يخصني نزيدها. شوفوا هنا نخليه يتعجن شويه ونشوف ولا الحليب يخصني نزيدها. هنا نمس لاباط تاعي فوالا. هنا ما نزيدلهاش الحليب، راهي بيان مشمخه. لا كونتيتي تاع الحليب اللي درناها راهي سوا. هنا صا ديبون، تقدروا طيحوا لكم فارينه اللي تشرب والفارينه اللي ما تشربش. كيما انايا جاتني سوا. نتوما اون سي جامي ولا شتو خصكم شويه حليب تقدروا تزيدوا بالمغرفه، حتى لازم تتحصلوا، لازم يكون هكذا العجين تاعكم يكون هكذا خفيفه. فوالا دوك انا نخليه يتعجن واحد 5 دقائق، ومن بعد نحطوا 10 غرامات تاع الملح. فوالا هنا جازوا 5 دقائق. هنا نحط لهم 10 غرامات تاع الملح، ونزيد نخليه يتعجن 5 دقائق واحد اخرين. لو تو لو بان بريوش تاعي يتعجن 10 دقائق. فوالا هنا جازو 10 دقائق هو يتعجن. شوفوا لاباط كيفاش تكون، تجي شاده روحها وتجي طريه. ندير شويه الزيت في يدي. هاد لاباط تجي شاده روحها وميم طون تجي طريه. شوفوا معايا كي تشوفوها elle se détache من لي باروا سي بون، تعجنت مليحه. شوفوا لاباط كيفاش تجي طريه وميم طون شاده روحها. هذه هي لاباط تاع بان بريوشي. دوك هكذا نحطها في ريسيبيون، نبدلها ريسيبيون هذا صغيره. فوالا دوك هكذا نخليها تخمر. كي تخمر نقولوا لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا هنايا الله يبارك. شوفوا لاباط كيفاش تجي. فوالا نديغازي لاباط نحطها سور لو بلان دو طرافاي. لاباط تاعنا ما تجيش تتلاصق. فوالا نديغازي مليح لاباط تاعي. ندير ان بودان. هنا نقسم لاباط تاعي على زوج. الوغ تبعوا معايا. هنا حندير دو موديل. هنا نوزن لي بول ديالي باش يجوني الخبزات تجيني متساويه. فوالا هنا ندير زوج. هنا لي بول نوزنهم 70 غرام. فوالا وهنايا نشوف شحال فيها 222 230. هنا العجينه نديرها 200 غرام، وهنا قعدت لي شويه عجينه نزيد لهم شويه. فوالا الوغ شوفوا هنا واش ندير. هنا نابلاتي لابول ديالي، ندير ان بولاج. هنا نديغازي بيان. فوالا نديغازي بيان لاباط.
وندير ان بولاج. فوالا دوك هكذا نغطيهم بالطرشوم ونخليهم 5 دقائق يريحوا باش نفاصوني لو بان بريوش. فوالا هنا خليتهم يريحوا 5 دقائق. هنا لازم تعطوا لهم طون دو روبو باش تقدروا تفاصونيو لو بان بريوشي تاعكم. الوغ شوفوا معايا هنا نابلاتيها، شوفوا واش ندير، نحلى اوفالا وندور. كي ندور نزير، وهنايا نغلق، غلقوا مليح هاد الفتحه. شوفوا كي تشوفوا هاد النبابل تعرفوا لو بان بريوش تاعكم يجيكم خفيفه. الفتحه غلقوها مليحه. فوالا وهنا نزير في لي كوتي كيما لو بان باغيتا، ندور ميم طون نجبد في لي دو كوتي. فوالا هكذا نزير هادية الفتحه هنا تحلت. هنا نبلاطيه شويه ونحطو ديريكتومون في لو بلاطو. البلاطو تاعي درت له الفارينه، تقدروا ديروا بابي كويسون. نزيد ندير لا دوزيام نحلها اوفالا. شوفوا كي تشوفوا هاد النبابل لو بان بريوشي تاعكم يجيكم خفيفه. وندور الفتحه هذه غلقوها مليحه، وندور جور دو باغيت. فوالا الفتحه تجي من تحتها ونابلاطيه شويه. هنا نحكم هاد الموس وندير فتحات. هنا درت ان اوف اونتيي ودرت شويه حليب ودرت نسكافيه باديجوني. فوالا ونخليهم يخمروا. هذا البروميي موديل. دوكا نديرو دوزيام موديل. نعاود ندير لو بولاج ديالي. فوالا نحطها هنا في الوسط. فوالا ونديرها سايره دايره. فوالا شوفوا خلوا ليسباس، ديروا في بالكم يتنفخوا. فوالا هنايا نباديجوني. فوالا ونخليهم يخمروا. الخبز تاعي نخليه يخمر.
كي يخمر ان شاء الله. لو فوغ تاعكم لازم يكون بيان سخون باش الخبز تاعكم ما يجيكمش يابس، باش طون دو كويسون تكون قصيره. الوغ دوك هكذا نشعل الفوغ تاعي 190 درجه مئويه، نخليه 15 مينوت يسخن مليح، نطيبهم. كي يطيبوا نقولوا لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا معنا لو بان بريوشي. هنا شد لي طون دو كويسون 10 دقائق. شوفوا الخبز تاعنا يجي بزاف خفيف ويجي هايل هذا الخبز. هنا شوفوا هي دو بريفيرونس هاد الخبزه مازالها سخونه. فوالا شوفوا معايا يجي كي القطن. شوفوا مازالها سخونه شويه. فوالا شوفوا هاد الخبز لو بان بريوشي. شوفوا باش تعرفوا باللي هاد الخبز بزاف هايل. هاد الخبز هذا يجي كي البريوش. فوالا شوفوا يجي طري. هنا يسخونه شويه. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم لا غوسيت تاع اليوم اللي خدمناها معكم بان بريوشي. ان شاء الله ديروه ويعجبكم. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم يجيكم جديد. على بروشان.